قال رب اجعل لي الله آية قال الله آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. ما شاء الله ما شاء الله. الله الله خير ببني ما شاء الله. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. ما شاء الله. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. ايوه الله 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 الله. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد الله ما شاء الله ما شاء الله.